أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا الله خبير بما ماجد ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. زاد لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا
القدوس السلام سفيان سبارتا المؤمن المهيمن سفيان سبارتا العزيز الجبار المتكبر शुक्रिया बाप रे जी कैसे पढ़ते سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ करो तो المصور पीछे बैठ के चले जाएंगे रहे आगे डिस्टर्ब कर ले हम هو الخالق البارئ المصور له अल्लाह के ताबे से الأسماء रहेंगे الحسنى आवाज एक नहीं يسبح له ما في السماوات والأرض वाह कल अभी علي الله يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم अल्लाह وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم पूरा काले की निखराई है चल पढ़िए قل هو الله أحد एक सांस में पढ़िए الله الصمد لم يلد ولم يولد ये हमारे नाम से بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله